السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. نكمل النهارده من اخر حاجه احنا بدأنا عندها يا شباب الجزء الثاني، واللي هي اخر حاجه احنا كنا بدأنا عندها، اللي هي عرف القوسية الثنائية ثم وضح بالرسم القوس المزدوج، او نفس السؤال وضح بالرسم القوس المزدوج بسبب حدوثه. فاحنا عرفنا ازاي شرحنا السؤال ده، وعرفنا انه بيتم على خطوتين. اول خطوه اللي هي التيار او القوة بتتحرك بيحصل قوسين في المكان ده. مقبض اللحام بيحصل في قوسين. القوس الاول بيبقى من مصدر التيار للالكترود، وبعد كده من الالكترود للفوهة المنخنقة، ومن الفوهة المنخنقة للشغلة. التيار عندك مصدر القوة بيمد الالكترود بالكهرباء، فبيتم عندك قوسين. اول قوس عندك بيبقى من الالكترود للفوهة المنخنقة، وبعد كده القوس التاني بيتم بين الفوهة المنخنقة والشغلة. وعرفنا ازاي السؤال ده. الرسم طبعا عندنا في المادة دي مهم جدا، والرسومات كلها سهلة وواضحة زي ما انتم شايفين، مفيش فيها أي تعقيد. عايزك تبدأ الرسمة من المكان اللي انت ترتاح له في الحفظ. والفهم مع الحفظ، الفهم بيسهلك الحفظ. انت عندك عرفت ان من مضمون السؤال ان هو بيتم على خطوتين. مصدر الطاقة بيمد الالكترود اهو بالطاقة، الالكترود بيعمل قوسين، يعني اللي بيتم في المنطقة دي قوسين. الالكترود بيتفاعل مع الفوهة المنخنقة، بيكونوا دايرة كاملة، السالب والموجب. وبعد كده الدايرة الكاملة، الدايرة التانية بتتم، أو القوس التاني بيتم بين الفوهة المنخنقة والشغلة، من اللي هو السالب والموجب. تمام كده. هنخش على السؤال اللي بعده في عجالة سريعة كده. بيقول لك اذكر أنواع تيار اللحام في قوس البلازما. عندك 4 تيارات. تيار مستمر إلكترود سالب. احنا عندنا في المادة دي، بس احنا في عندنا جزء بيتفهم وجزء بيتحفظ. ده من ضمن الجزء اللي بيتحفظ. انا هقول لك السؤال من اوله اذا كان بيتحفظ على طول او في حاجه فيه محتاجه توضيح. السؤال ده بيتحفظ. بيقول لك اذكر انواع تيار اللحام في قوس البلازما. تقول له تيار مستمر الكترود سالب، وهو مصدر القوة في أغلب تطبيقات لحام قوس البلازما. طب تيار مستمر إلكترود موجب قليلة الاستخدام، وتستخدم في لحامات الألمنيوم، وفي هذه الحالة يكون الإلكترود أكثر حرارة وأقصى تيار. طيب الحتة دي هوضحها لكم شوية. يعني إيه تيار مستمر إلكترود موجب وتيار مستمر إلكترود سالب؟ تيار مستمر الإلكترود سالب يعني الدايرة دي مظبوطة. الدايرة دي ثواني بص، الإلكترود عندك هون هو السالب، وعندك الشغلة هي اللي موجب. فدي الدايرة دي مظبوطة. الدايرة دي اسمها دايرة مباشرة أو مظبوطة. مظبوطة ازاي؟ في الصناعة بنقول لك مظبوط. عندك الطاقة، الإلكترونات طبعا، الإلكترونات عرفنا اللي هي بتنتقل من السالب للموجب. تمام، يعني تنتقل من الإلكترود تنزل للشغلة. فالإلكترود ده هيستهلك ويحول الطاقة بتاعته فين؟ داخل الشغلة، داخل اللحام. طيب لو عندك الإلكترود ده والشغلة اهي، الإلكترود ده اللي موجب والشغلة سالب، الإلكترونات هتتحرك من فين منين لفين؟ من السالب للموجب. يعني الشغلة هتدي طاقة للإلكترون، تدي طاقة للإلكترود لما الدايرة تتقفل. فعندك هنا اللحام، يعني الإلكترود هيبقى هو اللي عنده طاقة كبيرة، مش الشغلة. الشغلة هنا هي اللي هتدي طاقة للإلكترون. فهمتوا الحتة دي؟ تمام. فهمتوا الحتة اللي هي بتاعت تيار مستمر إلكترود سالب وتيار مستمر إلكترود موجب؟ ده بنستخدمه في أغلب التطبيقات وأغلب اللحامات اللي احنا بنستخدمها، اللي هو تيار مستمر إلكترود سالب. ده اللي بنستخدمه عندنا في الورشة. طب تيار مستمر إلكترود موجب أهو بيقول لك قليلة الاستخدام، وتستخدم في لحامات الألمنيوم، وفي هذه الحالة يكون الإلكترود أكثر حرارة. لحامات الألمنيوم مع اللحامات الرقيقة. إحنا لو عايزين نلحم لحام رقيق زي الألمنيوم، شرائح الألمنيوم، هنستخدم تيار مستمر إلكترود موجب. ليه بقى؟ عشان الحرارة كلها ما تتمركزش على الألمنيوم اللي هو الرقيق فيتخرم، يحصل تخرم منك في اللحام. فعندك الألمنيوم بيوصل له طاقة قليلة لما يكون الإلكترود موجب. انما هنا في التيار ده احنا الالكترود بيدي طاقة، بيدي كمية اكبر من الطاقة للشغلة، فبتلحم بيه المعادن السميكة. رقم 3 بيقول لك ان التيار المتردد ذو المنحنى الموجي الجيبي عالي التردد يمكن استخدامه في لحام سبائك الالومنيوم والمنجنيز. دي تالت استخدام، تالت نوع من التيار. طيب رابع نوع التيار المتغير ذو الموجة المربعة أو قوس متغير القطبين، يكون ذو كفاءة عالية في لحام الألمنيوم وسبائكه والمنجنيز وسبائكه. تمام كده. نخش على السؤال اللي بعده في عجالة سريعة برضه. السؤال ده مهم، طبعا عليه مهم كده يبقى هو مهم. بيجي يعني تقريبا جه السنة اللي فاتت. وضح بالرسم مقارنة بين طول القوس في لحام قوس البلازما وقوس التنجستين. يعني ايه طول القوس؟ بقول لك اهو، دي قوس التنجستين اهو، وده قوس البلازما.
عندك في التنجستين طول القوس اتغير زي ما انت شايف كده، بترسم الرسمة دي سهلة يعني، ده طول القوس الحتة دي بس. طيب طول القوس هنا في البلازما طول القوس طويل اهو. طب هنقرأ مع بعض بقى كده، يقول لك ان الطبيعة العمودية لقوس لحام البلازما تجعله أقل حساسية للتغير في طول القوس عن نظيره في لحام التنجستين، حيث أن لحام التنجستين شكل القوس فيه مخروطي زي ما احنا عرفنا قبل كده، حيث أن في حالة القوس المخروطي فإن المنطقة اللي تتأثر بحرارة القوس من الشعلة تغير بتربة. تمام الكلام ده اللي احنا خدناه قبل كده، اللي هو قوس التنجستين مخروطي الشكل وكبير القطر، فيتمركز على مساحة كبيرة من المعدن الملحوم، ويوزع الحرارة عليه بالتساوي، وبالتالي يكون المعدن ضعيف أو طول القوس صغير زي ما احنا شايفين كده. طيب البلازما بقى، احنا قلنا البلازما ايه؟ شكله اسطواني وصغير القطر، ويتمركز في منطقة اللحام فقط، مما يؤدي إلى تغلغل جيد ولحام بشكل جيد. الكلام ده كله نحفظه لغاية يعني ده هنحفظه لغاية الآخر، وده هنحفظه قوس البلازما لغاية المعدل الثابت دي. تمام، ونرسم الرسمتين طبعا مهمين جدا. طب نخش بقى على السؤال اللي بعده. السؤال اللي بعده بيقول لك ايه؟ اذكر استخدام لحام قوس البلازما. طيب اذكر استخدام لحام قوس البلازما، سؤال مهم برضه. بيقول لك ايه؟ تصلح عمليات اللحام باستخدام قوس البلازما في تصنيع الصناعات الطائرات وسفن الفضاء والصناعات النووية، حيث انها توفر في التكاليف وتقلل من لازم تصنيع. الكلام كله ممكن تقراه وتفهمه بشكل بسيط جدا. هو اللحام طبيعي بيستخدم، اي لحام بيستخدم عندك في صناعة الطائرات والهياكل المعدنية والكلام ده كله، فالموضوع ده سهل. طيب السؤال اللي بعده مهم شوية. اذكر مميزات لحام قوس البلازما في حالة استخدام التيار العالي والمستمر عن استخدام غاز الأرجون. يعني ايه الميزة لما نستخدمه في التيار العالي والمستمر عن استخدامه في حالة الأرجون؟ هنقول له بقى ايه؟ أول ميزة عندك تركيز الطاقة أكبر، لذلك ده تعليل سرعة عمليات اللحام أسرع في بعض التطبيقات. الكلام ده كله هنحفظه، موضوع بسيط يعني مفيش فيه حاجة صعبة، عشان ايه نخلص الباب إن شاء الله النهاردة. السؤال ده بقى طبعا، بص السؤال اللي معمول عليه مهم ونجوم كتير دي، تعرف إن هو بيجي في امتحانات كتير وجي السنة اللي فاتت. تكلم عن طريقة لحام ثقب أو فتحة المفتاح باستخدام قوس البلازما مع الرسم. يعني ايه ثقب أو فتحة المفتاح باستخدام قوس البلازما؟ بيقول لك ايه؟ في طريقة اللحام باستخدام قوس البلازما للمعادن مختلفة السمك، فإن هناك علاقة بين معدل سريان غاز البلازما وتيار القوس وسرعة عملية اللحام. عندك 3 حاجات مرتبطين ببعض في لحام ثقب المفتاح ده، اللي هو بيقول لك ايه؟ معدل سريان غاز البلازما طبيعي لازم نحطه في الاعتبار، ده المعدلات اللي احنا لازم نحطها في الاعتبار، معدل سريان غاز البلازما وتيار القوس اللي هو شدة التيار بتاع القوس وسرعة عملية اللحام. ال3 حاجات دول لازم يرتبطوا ببعض في أي عملية لحام، اللي هو معدل سريان الغاز، التيار الكهربي أو تيار القوس، سرعة عملية اللحام. وهذه العوامل سوف تؤدي إلى إحداث بركة لحام. طبيعي إن هو أول ما اللحام يشتعل هتحصل بركة لحام أهو، تتغلغل في الشغلة. والتغلغل الكامل اللي بتعمله ده بيبقى عامل زي حاجة اسمها ثقب المفتاح، لما تكون جبت المفتاح كده وبتخرم في حاجة فبتعمل ثقب، هو ده ثقب المفتاح. تمام اهو. هذه العوامل سوف تؤدي إلى إحداث بركة لحام بثقب يتغلغل كاملا في معدن الأساس اللي هو المعدن الشغلة، ويسمى هذا الثقب بثقب أو موضع المفتاح. تمام، هنحفظ لغاية هنا كده. احنا عندنا أول السؤال بنبدأه ازاي؟ بيبقى عندك علاقة، اربط كل سؤال عندك بحاجة في دماغك تعرف تحفظه بيها. أول ما يقولك ثقب مفتاح هتعرف إن في 3 عوامل بيرتبط عندهم. أول حاجة في السؤال اللي هو إيه؟ في أي لحام اللي هو إيه؟ معدل سريان غاز البلازما، تيار القوس، سرعة عملية اللحام. طيب ال3 عوامل دول لما بيتموا مع بعض ايه اللي بيحصل؟ بيحصل ثقب أو فتحة، حاجة زي ثقب المفتاح كده، بيحصل في تغلغل كامل، بيعمل تغلغل كامل في معدن الأساسي اللي هي الشغلة، بيبقى هذا ما يسمى بثقب أو فتحة المفتاح. السؤال سهل جدا، والرسمة طبعا مفيش أسهل من كده، كل الرسومات واضحة. انت هتعمل مربع والدايرة دي، وهتعمل الشغلة لازقة فيها، وهتعمل دي المقبض برضه تبع تمام بتاع البلازما، مقبض البلازما اهو، دي الفوهة المنخنقة، ودي الواقي الفوهة الواقية، وهتعمل قوس البلازما مخترق الشغل. تمام، نفس البيانات دي بالظبط. نخش على السؤال اللي بعد كده. بيقول لك اذكر مميزات لحام قوس البلازما باستخدام ثقب المفتاح عن لحام قوس التنجستين. هنقول له ايه بقى؟
بيقول لك ان اندفاع تحفظ له طبعا شوية الواحد اتنين تلاتة أربعة، دي حفظ. ان اندفاع غاز البلازما من خلال ثقب المفتاح يزيل الغازات التي يمكن أن تكون في المعدن المنصهر، طبيعي، بيشيل الفقاعات اللي موجودة بالسخونية. طيب إن منطقة الاندماج اللي هي بيحصل عندها اللحام، انصهار اللحام واندماجه المتناسقة على جانبي ثقب المفتاح تقلل من التشوهات العرضية. طب تلاتة، نتيجة للتغلغل الكبير للحام قوس البلازما فإنه يقل عدد خطوط اللحام، طبيعي. لما يكون في تغلغل كامل وتغلغل كويس بنعمل خط لحام واحد نضيف مبنضطرش نكسره ونعمل خطوط تانية. طيب رقم أربعة، الوصلات التقابلية ذات الوجه المربع عادة ما تستخدم في لحام قوس البلازما، وبالتالي توفر تكاليف تجهيز الوصلات. دي حاجات حفظ. طيب ايه العيوب بقى بنستخدمها في ثقب المفتاح اللي بننتج عنها ثقب المفتاح؟ منظومة اللحام بهذه الطريقة تتطلب متغيرات كثيرة مما تقلل من استخدامها، عايزة طبعا معدات كتير. زي ما احنا قلنا البلازما اللي هي من ضمن العيوب اهي، احنا قلنا العيوب ايه؟ تكلفة، اللي هو التكلفة زيادة بتاعت المعدات، والتدريب عليها زيادة. انت ممكن تحطهم هنا عادي بس انت تكتب له الاربع حاجات دول. منظومة اللحام بهذه الطريقة تتطلب متغيرات كثيرة مما تقلل من استخدامها. تتطلب مهارة خاصة اهو، اللي هو ايه اللي كنا خدناها في اول الباب، اللي هي بتاعت إيه زيادة التكلفة بتاعت التدريب عليها. تتطلب مهارة خاصة في حالة اللحام اليدوي خصوصا الأسماك الكبيرة. عدا سبائك الألمنيوم فإن طريقة لحام البلازما بأسلوب ثقب مفتاح تصلح للوضع الأرضي. يعني دي سبائك الألمنيوم تصلح للوضع الأرضي بس مينفعش الفوقي والجانبي وكده. يجب صيانة مقبض اللحام باستمرار حتى لا يتلف. ده العيوب والمميزات بتاع استخدام لحام قوس البلازما بثقب المفتاح. السؤال ده مهم وجه السنة اللي فاتت اللي أنا جبته ده الجديد، السؤال الجديد. ما هي المعدات الرئيسية المستخدمة للحام البلازما مع الرسم؟ هتقول له ايه؟ ان المعدة الرئيسية للحام البلازما، هتقعد بقى تذكر له بقى الحاجات اللي هي في الرسمة المخطط اللي تحت. شفت المخطط اللي تحت ده؟ انت تذكر له الحاجات اللي فيه في شوية النظر دول، يعني عايزك تحفظ الرسمة وتطلع البيانات مع الرسمة. هتقول له ايه؟ ان المعدة الرئيسية للحام البلازما ينفذ فيها قوس البلازما اما يدويا او آليا، طبيعي اي نظام عندنا بيبقى يدوي او آلي. ان النظام الكامل لحام قوس البلازما يتكون من، هتذكر له بقى ايه؟ هتبدأ له من هنا. النظام يتكون من مقبض، وحدة تحكم، مصدر قوة، مصدر غاز البلازما، مصدر غازات واقية، مصدر تبريد المقبض، وبعض المكملات مثل مفتاح التشغيل. انت تذكر له كل الحاجات الوحدات اللي في الرسمة دي، واحفظ لي الرسمة دي على حسب مقدرتك في الحفظ. يعني ايه؟ تبدأ من هنا وتتفرع كده. يعني بص انا عايزك ترسم الرسمة كم مرة بايدك، يجي لو هتعدي ال10 مرات ترسمها بس تعرف ترسمها، تمام؟ ودرب ايدك بالقلم ومسطرة صغيرة كده. انا عايز مسطرة صغيرة كده في ايدك وحتة استيكة صغيرة وقلم رصاص عشان تعرف تلف بالمسطرة في كل حتة ما تلبخكش يعني. السؤال اللي بعده بيقول لك ايه؟ واضح كده. وضح بالرسم كامل البيانات نظام لحام قوس البلازما ذو التيار لعالي التردد وتيار البدء. بتحفظ له برضه شوية الحاجات دول. بيقول لك ان القوس البدء يبدأ من خلال استخدام مصدر قوة زي ما احنا عارفين ذو تيار ذو تردد عالي، وعن طريق فولت عالي النبض لتيار مستمر مركب. المهم يعني هتقرأ له شوية الكلام دول، هتلاقيه بيشرح لك الحاجات اللي احنا شرحناها قبل كده، اللي هو بمصدر تيار، وبعد كده هو بيقول لك بالتردد العالي هتركب له مصدر تردد عالي، وبعد كده هيمد الالكترود ويحصل انصهار للبلازما او نفس البلازما على الشغلة فيتم اللحام. وتحفظ طبعا الرسمة دي. كل الرسومات عندك مطلوبة وتدرب ايدك عليها بالورق بالقلم والمسطرة كتير عشان تحفظها. طيب السؤال الأكثر مجيئا في الامتحانات السنة اللي فاتت وضح بالرسم فتحات القوس الضيقة ذات الفتحة الصغيرة الضيقة الواحدة وذات الفتحات المتعددة. انت عندك نوعين من الفوهات. عندك الفوهة دي اللي هي الراس بتاعت مقبض البلازما، الراس اللي في اول حاجة، يعني اخر حاجة بتتركب عشان يطلع منها البلازما. عندك فوهتين، اول واحدة فوهة لها فتحة واحدة في النص، والفوهة التانية لها عدة فتحات. طيب اهو بقول لك توجد عدة أنواع من الفوهات المستخدمة في لحام قوس البلازما، ويوجد أنواع من هذه الفوهات تحتوي على فتحة صغيرة واحدة، وأخرى يوجد بها عدة فتحات صغيرة. بس هتقف لغاية هنا وترسم له الرسمتين التافهين دول اللي مفهومش أي حاجة، وده سؤال ب10 درجات على الأقل يعني. آخر سؤال معانا في الباب الأول اللي هو بيقول لك ما هي العيوب المحتملة في وصلة لحام قوس البلازما؟ في عندك عيوب داخلية وعيوب سطحية.
العيوب الداخليه والعيوب السطحيه دي احنا هناخدها بالتفصيل اكتر في الترم التاني في ماده تفتيش على وصلات اللحام. في عندك حاجه اسمها عيوب داخليه وفي عيوب سطحيه. العيوب الداخليه دي اللي ما بتظهرش بالعين المجرده، لما نبص لها بالعين المجرده مش هتشوفها. ليه مش هتشوفها بالعين المجرده؟ لان بتبقى داخل اللحام، بتبقى حاجات عايزه ميكروسكوبات وحاجات دقيقه عشان نشوفها. اللي هي مثلا فقاعات غازيه، انت هتشوف فقاعات غازيه بعينك؟ لا طبعا. فقاعات غازيه بتبقى داخل خط اللحام. انابيب غازيه، الانابيب الغازيه بتبقى عامله كده، بتبقى بالطول كده، بص بتبقى عامله كده انابيب الغازيه. نقص اندماج، يبقى عندك الانصهار بتاع المعدن بتاعك ما انصهرش جامد، ما انصهرش كويس عشان يندمج. ملوثات، بيبقى عندك شوائب ورايش، وقطعة اللحام قبل ما انت تشتغل فيها لازم تنضفها، لا دي ما اتنضفتش. الشروخ طبعا بتبقى عاملة كده على خط اللحام. تمام. عندك بقى العيوب السطحية اللي انت بتقدر تشوفها بعينك المجردة، اللي هي ارتفاع التقوية. ارتفاع التقوية دي يعني المعدن بينحني كده، بيبقى عامل كده لما تلحمه. عدم الملء، انت خط اللحام عندك انت عملت شطفته 7، شطفته 7 ولازما المعدن يتغلغل وتلحم كامل. لا انت عندك بتعمل سير رفيع كده والمعدن بيبقى ضعيف ممكن يتكسر. نحر جانبي، النحر الجانبي ده يا شباب لما تيجي تلحم بيبقى الطيارة عالي قوي، فبدل ما تلحم يعني انت عملت خط اللحام اهو، خط اللحام عملت اهو، ده خط اللحام اهو، بتقوم نازلة فحرة كده جنبها، بص عاملة فحرة كده اهي. الفحرة دي هي النحر الجانبي. نقص تغلغل، التغلغل عندك ميبقاش كامل، ممكن المعدن يتكسر. شروخ، تمشي في الاتنين، ميبقاش فيه شروخ ظاهرية خارجية وفي شروخ داخلية. الملوثات تبقى باينة بره برضه، في ملوثات داخلية وملوثات خارجية. تقوس سطح اللحام، بيبقى مقوس من شدة التيار الكهربائي. تقوس سطح اللحام وارتفاع التقوية دي الاتنين ممكن يمشوا مع بعض، بس بيستحسن تكتب كل البيانات دي. تمام. كده الباب خلص يا شباب، اشوفكم ان شاء الله على خير في الباب التاني. السلام عليكم.